أرحب بكم أصدقائي من جديد ونتابع مع بعض الدرس 1009. Welcome back, my friends, and let's continue with some lesson 1009. المعلومة الأولى رقمها 438 هي البرمجة التي تساعدنا في الانتقال بين السطر الأول والسطر الثاني وعرض لعدد معين من الأسطر. The first information, number 438, is the programming that helps us to move between the first line and the next row and display a certain number of lines. برمجة اليوم أيها الأصدقاء هي كيف ننتقل من أسطر الموجود. لدينا جدول يحتوي على 21 داتا. إن هذا الانتقال تم برمجته عن طريق الزر إلى الأعلى إلى الأسفل. عندما نحدد في خانة D عدد معين وننقل الزر الخاص إلى الأسفل، نلاحظ أنه أخذ وانتقل إلى 4 أسطر للأمام وأخفى الباقي. أما عندما نحدد ونغير العدد إلى 12 نلاحظ أنه أخفى قسم كبير من الجدول. فإذا البرمجة الموجودة هنا هي عبارة عن زر الأعلى وزر الأسفل، الاثنان متشابهان. نقول أننا خذ ما هو موجود من القيم في خلية D1 ونفذ السكرول، ونفذ عملية عرض، ونفذ عملية التحكم بالمسطرة العمودية. إنها من البرمجيات الجميلة جدا عندما يكون لدينا بيانات ضخمة ونريد من المستخدم أن نأخذه لمكان معين من الأسطر. بهذه البرمجة نستطيع أن نتحكم فيما نظهره للمستخدم. المعلومة الثانية رقمها 437 ضمن تصنيف قوائم التشغيل المسمى باسم تنسيقات، هي اختيار نوع خط معين يغير الحرف الإنجليزي إلى رمز. The second information, number 437, is included in the playlists category called Formats, which is choosing a specific font type that changes the English letter to a symbol. الدرس واليوم أيها الأصدقاء هو خط ذات نوع معين. عندما نكتب حرف B باللغة الإنجليزية أو حرف O باللغة الإنجليزية يستعيض عنه بإشارة X أو إشارة ضرب، أو يستعيض عنه بإشارة صح. فإذا حرف ال B عندما نغير الخط إلى وينج سنين، هذا النوع من الخط يعطينا رموز. عندما نضع حرف الأو يعطينا إشارة الإكس، وعندما نضع حرف البي يعطينا إشارة الصح. إنها من المعلومات المفيدة لكي نعرض جدولنا بطريقة متغيرة واحترافية. أحببت أن يكون له درس معين لكي نتعرف على هذا النوع من الخط ونستفيد منه. المعلومة الثالثة رقمها 436 من ضمن تصنيف قوائم التشغيل المسمى باسم تنسيقات، هي سطر برمجة لإظهار معاينة الصفحة. The third information, number 436, within the category of playlists named as Formats, as a programming line to show the page preview. فكرة اليوم أيها المبرمجون بسيطة جدا لكنها مهمة. أننا عندما نصمم صفحة معينة ونطلب من المستخدم طباعة هذه الصفحة، من حقه أن يرى المعاينة. لنرى هذا جدول بسيط، نحن سجلنا سطر واحد
هذا السطر يقوم بعملية إظهار معينة للصفحة التي نحن محددين نقف من خلالها. فإذا هذا السطر من الأسطر المهمة والمفيدة قبل الطباعة، يحق للمستخدم أن يرى الصفحة التي سوف تطبع. المعلومة الرابعة رقمها 432 من ضمن تصنيف قوائم التشغيل المسمى باسم تنسيقات، هي دالة لإعطاء تسلسل ديناميكي للجدول. The fourth information, number 432, within the classification of playlists named after formats as a function to give a dynamic sequence to the table. المعلومة الجديدة التي سوف نأخذها اليوم أيها الأصدقاء هي دالة مشتقات الصم. مشتقات الصم هي subtotal. هذه الدالة إذا طلبنا تفاصيلها تأخذ رقم في المجال الأول، ثم تأخذ مجال لكي تعطي نتيجة ما طلبناه كثلاثة. إذا دخلنا على الهند نلاحظ أن لديها عدة اختيارات. نحن أخذنا رقم 3 للعد. أيضا هي تستطيع أن تأخذ المتوسط والأكبر والأصغر، تفاصيل أخرى خاصة بالسطر. فإذا هذه السطوتة ما استفدنا منها. الاستفادة منها أننا عندما نصمم جدول، وهذا الجدول نريد أن نحذف منه بيانات، نلاحظ أن التي كانت 4 أصبحت 3. إذن التي كانت 4 أصبحت 3. فإذا هذه الدالة تقوم عند اختيار رقم 3 تعمل على العد، ونربطها مع عمود البي، ونجمد القسم الأول ونترك القسم الثاني، لنلاحظ أن العملية مطاطة في الأسطر التالية تأخذ من بي 2 إلى بي 6، وبذلك البي 6 غير مجمدة أما البي 2 مجمدة، وهي تعطينا ناتج الموجود في هذا المجال. فإذا عندما نحذف نحن سطر هي تتحسس أن هذا المجال بقي فيه كذا رقم، ونحن في الخلية الأولى تقول من بي 2 إلى بي 2 تأخذ هذا المجال، أما في الخلية الثانية يكون لها مجال من بي 2 إلى بي 3، فإذا إنه مجال عدد 2. عندما نحذف نحن الأرقام تتغير لأنها تحسست بالحذف. المعلومة الخامسة رقمها 431 هي دالة مهمة تسجل رقم السطر المتوافق مع الشرط. The fifth information, number 431, is an important function that records the line number corresponding to the condition. اليوم أيها الأصدقاء سوف نتعلم على دالة ماتش. هذه الدالة نستطيع من خلالها معرفة رقم السطر. لنفترض أنه لدينا جدول ونريد أن نعرف أن كلمة جورج 3 أين موجودة في هذا الجدول. لاحظ الناتج أصبح رقم 3، فإذا هي موجودة في ثالث سطر من الجدول. يمكن أن نضيف رقم 1 هنا، فإذا تعطينا الناتج أنها موجودة في السطر الرابع. أما هذه الدالة ماذا تطلب لكي تعطينا هذا الناتج؟ أولا تطلب أنها تريد أن تعرف ما هو موجود في السي 4. السي 4 هي كلمة موجود فيها جاب 1، وتقارنها الاحتمال الثاني، نرى الدالة باحتمالاتها. عندما نجيب رقم 1 تعطينا الدالة. نلاحظ أن الخيار الأول أن نحدد على ماذا نبحث، الخيار الثاني نحدد الجدول الذي سوف نبحث فيه،
والخيار الثالث هو خيار افتراضي. فإذا نحن حددنا أننا نبحث عن جار واحد في المجال من A4 ل A11. فإذا الناتج يكون رقم السطر، ونحن إضافة ضفنا رقم 1 لكي نعرف أن رقم 8 هو السطر الثاني. أشكر متابعتكم أصدقائي، أرجو أن تكون هذه المعلومة مفيدة لكم. نلتقي في الأسبوع القادم مع معلومة جديدة موجودة ضمن قائمة التشغيل الخاصة بالتنسيقات. إلى اللقاء. I thank you for your follow-up, my friends. I hope that this information is useful to you. We will meet next week with new information in the playlist of formats. Bye.